بسم الله الرحمن الرحيم ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا وقال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون صدقت يا رب العالمين. درود شريف بشركم محمد صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه.